سيد القاضي، كان بمنطقته اكو واحد اسمه قاسم. هذا قاسم واحد من الشقاوات، وعنده معاصي وعنده ذنوب وعنده خطايا، وصلاة ما يصلي، عبادة ما يتعبد، ما له دخل. بس هذا كان من يشوف السيد القاضي جاي من السوق أو جاي من الحرام أو جاي من الدرس وبيده علاقته ومسواقه لو غراض لو شنو، يجي للسيد يقول له: سيدنا، اعطيني خله اساعده. ياخذ العلاقة من السيد ويساعد السيد ويوصله للباب. السيد رحمه الله عليه قال له: قاسم، انا اشوفك هواي مهتم بيه، تحترمني وتقدرني، مع انه انت بالمنطقة هواي عندك مشاكل كذا، بس قاسم، انا اريد اطلب منك طلب. قال له: تفضل سيدنا. قال له: اريدك تصلي صلاة الليل الليله. قال له: سيدنا، دخيل بختك، هو انا الواجبة ما اصلي، صلاة الواجبة ما اصليها. قال له: ما يخالف، انت صلي الواجبة اليوم، بس انا اريد منك تصلي صلاة الواجبة اليوم الليل وبعدها صلي صلاة الصبح. فاريدك تقعد قبل صلاة الصبح اليوم بساعة تصلي صلاة الليل. قلت له: سيدنا، ما اقدر، لانه انا اتاخر ويا اصدقائي تالي الليل وارجع متعب، فانام اقعد ب 11 الصبح، بال10 الصبح، ما اقدر يعني. قال لا، انت انوي وانا قاعدك ان شاء الله، اسال من الله اني قاعدك الليلة. قال له: اي، هاي هي، اذا قعدت قبل صلاة الصبح اليوم اصلي صلاة الليل، بس علمني. قال له: ايش تقرا وش تقول وش شنو كذا. يقول: انا رحت هم الاصدقائي، قلت الليلة خل ارجع من وقت، زحمه، انا اعطيت حكاية للسيد. يقول: رجعت من وقت، نمت قبل صلاة الصبح بساعه، كانما واحد يقعدني. يقول: فزيت قبل، رحت للمي، عندي نشاط، رحت البركة الماي، بس وقعت عيني على الماي انكسر قلبي، حسيت اكو واحد جاي يجرني جر المن للتوبة. قول انا هسه ما قلت له الهي اريد اتوب وكذا، ما قرأت الدعاء، قلت له: ربي، انا صار لي هواي عايفك وهسه جيتك ما اريد ارجع. هالحكايه فقط، بس طلعت منين؟ طلعت من قلبه. انا صار لي هواي عايفك، بس هسه جيت، لا ترجعني ذاك الوادي، هسه جيت يمك، بعد چلب بيا يا الله، لان العبد يعني ما يكض روحه. فانت من تجي للمجلس قل له: ابا عبد الله، اذا تظل علي ما ادبرها، هسه قاعد بمجلسك، بعد ساعة اخطا. انت اجعلني برحالك، كضني كض. انت يا ابا عبد الله حنين وطيب وكريم وعلى كل شقاء تقدر، لان الله مخلي لك هالقوه هاي. انت رحت للصحراء، جاي من العراق، من المدينة رايح الكربله للعراق، طريقك هيك رحت فد مسافة بالوادي على مود اكو خيمة قاعد بيها شاب نصراني قلبه طيب، جبته وخليته برحالك وهب. وصلت الكربله، الحر منع عنك الطريق، بس انت سقيته ماي وهو سد عليك الدرب، انت سقيته ماي. هسه انا قاعد ببيتك، هذا العزاء، هاي المجالس هي بيت الحسين، يعني انا مسير عليك، لا تطلعني من بيتك. اطلبوا من الله بقلوب منكسرة، قولوا له: إلهي، بالحسين، بالحسين، لا تودينا لغيرك، اجعلنا إلك يا الله.